مالي من خايب إلى النجاة تلقوا أما ونلوجه ويجي أماني ومالي تلقوا الخايب إلى همتي لم تكن بكرة وجه وأنا توجه التجارة مالي كذلك تنواني تقول بغاية أخرى ويوم قيامة ستسوق يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يا ربي ويوم قيامة قليل namni maal yaada dhiira wannummaa rabbi cinaa dhaabbatee dhaabbatee gaafii firraa deebisuu ni qabaayeeti yaada. Wanni takka yaadannoo takka taliin ol kaayyan maaliin ol kaayyannee warra facaasuu qaban godhee ذكراني ويا سنجد أبدو مالي يقول يا ليتني قدمت لحياتي يا يعني ويا قيامة سنتي يولي نبلي فيها صورة مسلم يا أبو ويا رب ساتي والجواسم يا وشيناتي يا سيان جرينيا مجراتوني بخلاق وخايد ديجا مالك يدودان وقعي أرب يا وخايد ربلين يمكن تكرمت وخايد أنكم تكاهرا بلي ويا خيرا أنكم تكلمي ليس ملتوجي أنكم تكتشري ليس لابتجايرا يقول يا ليتني قدمت يا رب سيان افتورا دبرسي سيان افتورا خايد لحياتي جروتي يا بي أما تجرو رجل ربلين جرو كزاوي تكياتو جرو تاكوان نمي أسيدو رجل جراتي فرا جبين متبرسي تكجرو سلباقي أنت كياتو جرو أنا نتي ميين بيك رافاس ربطكني كنا ربطكني ربطكني قالوا ربطكني رفيش ربطكمان فيتو ربطو يربطكواني أنتي فيتو سارقو سيدو جرو كزاوي ليس يمكن جرو حقيقة لحياتي يحدثني الرجل أبدا سن ورجنا ليس يا في الدنيا أجيب الخاية في كمال تفرد كلين أرتي سنتي ستاريت سلامي سنسدجاجت سلامي سنسدجاجت خيري سنجاجت جرين يغات سيدي الخاية تروي وقال تعالى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى سنة خوان تلقت مليت بلانك أبدا وأنا في دلقت مليت بلانك المنامات يفتهيون فاتحنا التماليت ولا تخرج جميل نبي قريب أنا شيخ أبانك يا شيخان سلامي أبوتين تيجي مودل يدي مو يجار أريد كشوت فرتين يجي لا بتشوف كارا نارجي وأنت لو التماليت ولا نبتوه إلما كيتزيد للإكسستي سواء بس يدرى قبل النسيان دي أكاد ورغم أن للإنسان إلا ما سعى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرجع الناس وأنا ست لبيها وأنا ست يفتو الخاين تاسيل لفا إساس تقدر تتميات أنا رجع راتتنا كنا تلفو تيسي نيحكتري تانتو دليدس نيحكت ربي سنعمات أروني لم نكرم لفين قبل خيس خاتي صلاتي خطرين ينكم لهم تقبل راسة قادمتي حتى سمت ما سيرو كم ليرو تيتران متي إبادة وقتتنا سواب رب سيجي جيري بالمجوسي أبي توراتيس أكرم نبي عليه الصلاة والسلام يقول لم خيرين لم سبقا خلق أكرم فرد تكات وكمان وخير تكات عن متفتو تجيري متتفي كان أبي توراتينا ثم يجزى بالجزاء الأوفى كانت المد على ربي جزاءنا جزاء تيسن خيسا فود الدرومة والخير ليس تيرما كامل وربنا تمام تاجارا جدا ورمسكين سالي وراء جدا ورسوابهم تخيسا وتفلتا جزاء تيس رب مدورا مسنا الجبن قال تعالى يومئذ يصدر الناس أشتاتا من يوم قيامة قليلا